الو، السلام عليكم، الو. الو. oui، مرحبا بك. مرحبا بك الجنة. الله يشبر بك، سميتك اختي؟ حبيبة. منين حجيبه اختي؟ من سيدي قاسم. زين الماسه، مجوجه ولا مازال؟ لا، مازال اخويا. كاع ما جاو داو حجيبه، هذيك النهار راه تزوجات بنت سيدي قاسم فاطمه. وين اخويا مازال، دير لي شي فال يكون زوين. يكون زوين، باغا تزوجي؟ باغا اخويا. جلستي في الدار وليتي بحال الطلامط. اييه. ما عمر شي واحد جا خطبك من داركم؟ لا، عمرني ما جا. لا ماكله ما لا شراب؟ لا والو. وهكا جلستي؟ اه. حتى الحب عمرك حبيتي؟ لا. ناشفة الصيف. ما عنديش مع داك الشيء. ياك؟ اه. سعداتك ياخ، وشنو خصنا نديرو دابا حنا؟ ها؟ سديتي على البيبان، ما لقينا حتى ما نقولوا لك. شنو اللي بغيتي، مرحبا نجاوبك. وزعما واش معمر شي واحد جا قال لك انا بغيتك، ايه هضر معاك كاع والو؟ لا، كنت انت كنتي ما كنتش تنبغي، كنت مقابله الوالدة ديالي الله يرحمها. يا ربي ترحمها وتوسع قبرها يا ربي. امين يا ربي. امين يا ربي. ما كنتش تنبغي نتزوج. وعندك الحق، الرضا هي الاولى. ودابا دابا بغيتي تتزوج؟ دابا. درتي envoyer للوالده وبغيتي ت envoyer تاتي. مرحبا، هي اللي ما تعاودش اختي، مرحبا. امين يا ربي. سيري حجيبه، الله يحجبك. امين. سيري الله يحجبك براجلك. امين. يا ربي غير تقطع المكالمة يقول لك حجيبة راني من صوتك عشقتك بغيت نخطبك. امين يا ربي. زغرتي. ظريفة ودرويشه. انت درويشه انت. بزاف. ها؟ اه. انت غير درويشه. اه. لا درويشه. والله. ها هي درويشه مسكينه ديوها. وبا درويشه وزادت ولات تدروش عليا يا انا. ها انت شو على تدرويش؟ هذا راه حجيبه من سيدي قاسم درويشه ديوها. ياك تيقولوا داها وداها، والله ما ديوها ديوها وديوها، لا ما تخليوها. امين يا ربي. فرحانة. الاداء اه. نعم. والله الا فرحانة هضرت معاك السي العزيز والله. استاذ تقريك ال physique انا. حنا جالسين تنضربوا في الفاله ولا اكثر من ال physique. وكون راكي كتعرفي تزغرتي؟ لا والله ما تنعرف. ما كاين حتى واحد في الدار زغرتي، ياك بقيتي عادتي؟ لا. اه. ما كنعرفش. ها؟ ما كنعرفش. كنعرف نقرا. شنو تقراي؟ ها؟ شنو تقراي؟ كلشي. ودابا حنا شنديرو بقرايتك؟ جا دوزي عندنا stage. هذه راه درويشه، عطيها فيلم دروش. ربي يخليك. مرحبا اختي حجيبه، مرحبا، نهار كبير اختي. ايوا ميدا ميدا بنات بلادي، ديروا معايا يديكم هكا، ديروا يديكم هكا، كلكم هزوا يكفوفكم الله. اللهم يا رب العالمين، يا مجيب الدعاء، يا ارحم الراحمين، يا مسهل الشديد، ويا ملين الحديد، ويا منجز الوعيد، ويا من هو في كل يوم في امر جديد، اخرجنا من حلق الضيق الى اوسع الطريق، بك ندفع ما لا نطيق، ولا حول ولا قوة لنا الا بك. يا ربي اللي كتسمعنا دابا وبغات وليدات الله يعطيهم لها، واللي حامله الله يفك حيلها، واللي بغات تتزوج يا ربي من العويتقات بنات بلادي وما كيسمعونا دابا، يا ربي ما تجي السيمانة الجاية ان شاء الله حتى يدقوا بيبانهم الخطاب ويتزوجوهم. يا ربي تفك سراح السجناء وسهل على كل واحد خدام سواء كما كانت خدمته، والمرضى ديالنا الله يشافيهم، والموتى ديالنا الله يرحمهم. هاد الدعوة هادي مع من جات؟ مع اذان صلاة العشاء.